السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا ربي. اليوم وصلتني هدية وحبيت أشاركها وياكم. وصلتني فواحات مثل ما تشوفون، هذا اسمها موجود على الكرتون، اللي هي Elf، الغنية عن التعريف، أكيد كلكم تعرفوها. مثل ما تشوفون، خليني أفتحها وياكم ونشوف الأنواع، وأيضا أشوف لكم إياها عن قرب. طبعا هذه الكرتونة كاملة وصلتني، وهذه الأعواد والكرتونات، وخلينا نشوف الأنواع اللي وصلت. طبعا أكيد تعرفون أنتو Elf هواية عندهم عطور، هواية أنواع، اللي عندهم نسيم البحر والألش والكراميل والجاردينيا والفانيلا والخوخ، هواية أنواع. الصراحة تحتارون، واحد أطيب من الثاني، وال rose أيضا، فواحد أطيب من الثاني صدقا. هذه جربته بنات. طبعا احنا يعني قبل لا تجي هاي الهدية، احنا نحب هذه الفواحات ودائما نجيب من عندها، عطرها كلش طيب، ومرات ما نشتريها منا، مرات نوصيها من الشمال. فصراحة هذه البيج فواحاتهم أصلية 100%، وأنصحكم يعني توصون من عندها وتجربون الفوحان مالتها. طبعا عطرها وفوحانها كلش قوي صدقا، تحطوها بالغرف، غرف النوم، بالصالة، بالمكتب، بأي مكان. فحبيت انه تستفادون من هذه الصفحة، اللي يحب الفواحات، اللي يحب العطور، عطورهم أصلية 100% كما تشوفون. طبعا هذا الباكيت، وصلتني الباكيتات، إذا تحبون تهدوها كهدية أيضا. خليني افتح لكم هذه ال rose، هذه بداية فتحتها. طبعا عطرها كلش قوي صدقا، بعدني ما فاتحتها واشتميت عطرها. كما تشوفون بهذه الطريقة. هسه راح اخلي الاعواد بيها، وراح اخلي لكم ايضا ال page مالتهم. هذه مثل ما تشوفون امامكم، خليت الصفحة مالتهم، الصفحة الاصلية، توصون من عندها. وايضا راح اخلي لكم باقي الانواع بنهاية الفيديو، شنو الانواع اللي عندهم، وراح اخلي لكم الرقم، رقم الواتساب مالتهم، حتى تطلبون من عندهم. وأيضا متوفر عندهم المعطر جو، البخاخ السبرة، إذا تفضلون السبرة البخاخ أكثر من الفواحات. فأنتم شنو تحبون؟ ادخلوا على الصفحة أفضل وشوفوا شنو عندهم الأنواع والعطور عندهم. وحبيت تستفادون من هذا الفيديو، وبنات أنصحكم صدقا تشترون من عندهم، العطرة كلش قوي وفوحانه قوي وأصلي 100%. وبس، هذا كان نهاية الفيديو. إن شاء الله يا رب الفيديو عجبكم وتستفادون من عنده، وراح أخلي لكم بنهاية الفيديو كل الأنواع اللي عندهم، وأيضا راح أخلي لكم الرقم الواتساب مالتهم، أكيد راح أخلي الرابط بأول تعليق، رابط صفحتكم. وهذا مثل ما تشوفون، هذا هو page فواحة، حبيت أشوف لكم إياه. وهسه أقول لكم مع السلامة وفي حفظ الرحمن.